هلو حبايبي، شلونكم؟ اليوم عندنا فيديو طريقة الزلابية العراقية بأسهل المكونات. تابعوا الفيديو. نص كوب طحين، معلقة خميرة، نص معلقة شكر، نص معلقة ملح، كوب ونص ماي دافي. خليه 15 دقيقة. كوب طحين وكوب نشا. ونخليها تستراح لمدة 20 دقيقة، وبعد 20 دقيقة صار هذا القوام اللي نريد. بطل مال مي ونثقبه بهالطريقة. هسه نصب الزلابية. وهسه نصب الزلابية. تخلونها بالشيرة وتاكلونها بألف عافية، وإن شاء الله تعجبكم. طيبة طلعت ويانا تخبل. لا تنسون باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد من قناة نور العين، ونشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.